ماكرون بكثر الترطيه ديالو جاب الربحه، السبع دوخو وما بقاش عارفه باش منفوخه. فرنسا بكثر الصدمة اللي دار لها المغرب تخربقات لها ال mémoire، ولات غير كتشير. مشات لعند الجزائر والسويد والدنمارك وهولندا ومعاهم بعض الدويلات باش يضربوا مصالح المغرب ويركعوه. فرنسا خدمت هادشي بسريه جد تامة، تتسحب لهم السبع ناس، ولكن الملك وصلته التنقنيقه كاملة. والغريب في الامر ان فرنسا ومع الاتحاد الاوروبي تحسوا على ان الملك محاميهم كاملين. ماكرون ولا كيطلب الملك غير يستقبلو ويجمعوا ويطويو هذا الموضوع، لكن السبع عطاه درس عمرو ينساه. هذا هو مصيركم الا بغيتو ديروا فحالو. اللي طلع للحكم الخبار في راسو، والناس اللي كتنتقد الملك وكتقول راه لاقيها باردة ومفرشخ مع راسو في القصر، عندك جوج ولاد والكرا والماء والضوء وغلبوك، فما بالك 40 مليون مغربي زيد عليهم هوك والدول اللي جالسة كتحفر ليك. الا مرتكم البوسان ديال اليدين غادي نزيدوكم كتافو وراسو. عياشه وانا افتخر.